جماعة، ترى هذا اللي يرقص انا ما اعرفه، بس هذا اكيد من قرايب العروس. اي نعم، لان انا خال العريس، لو من قرايبي بالتاكيد كان عرفته. طيب خل اسالك. الله يساعدك. هلا هلا. واللي انت اخو العروس؟ يا عمي لا. ابن عمها؟ يا عمري لا. ابن خالها؟ يا حبي لا. لا اكيد واحد من قرايبها. لا يابا لازم عيني دول. يا جماعة يا جماعة، هذا يرقص راح يوقف مخي. بابا بابا حبالك يرقص بعرس امه. هذا انا ما اعرفه لانه انا خال العروس، فاذا من قرايبنا لازم اعرفه، بس يمكن من قرايب العريس. خل اسال احمد. يا جماعة صدقه هجي السؤال، كل انت اخو العريس؟ لا عمي لا. ابن عمه؟ لا عمري لا. ابن خاله؟ لا يا بلا. قرايبه؟ لا عيني لا. ادق على راسي. دق عيني شلون؟ ابو حسوني، اشو صافن تحكي ويا نفسك؟ والله ابو عليوي هذا بده يرقص، باوع باوع يختار من راسك تحت ايديه. انا عبالي قرايبكم، طلع مو قرايبكم، لو واحد قلبي. ابو حسوني. نعم. كان قلبك لوعوه، قلبه بعطابه شو؟ انت ليش؟ يابا مو انا ما بالي من قرايبكم وطلع مو من قرايبكم. خلف الله. اي نعم، احسن كل شيء. نعم. وقف العريس ونسيله. خلينا نشتري. يلا. تعال جاي يا اخوي. وين رايح؟ كيف؟ ورا خليني اخوي اسالك. الله يساعدك على التعب، ما قصرت، جهودك مشكورة. اقول لك اشو انت لا قرايب العروس ولا قرايب العريس. إيه؟ شنو سبب هالسؤالين؟ لا بس نشوفك فرحان ومتحمس اكثر من اللازم. بس شو وقت راح تثبت حتى نسالك؟ اثبت. شنو القصة وانت منين؟ يعني مصرين لازم تعرفون؟ ايه لازم نعرف. بس وقف، خلينا واقف تعرفك وياك. اي والله. اخويا لما تحكي ويا واحد مثلي إيه؟ احكي بلطف. إيه؟ يعني شو يريدك؟ يا بس قالوا يا وقف وقف، احكي لنا شنو القصة وانت منين؟ يا جماعة. نعم. إيه؟ اني ابن عمي الخياط، الخيط بدله العرس. شلون يابا شلون؟ هو الخياط ما معزوم، الدور ابن عمي.